سلام البنات، انا واحد المراة اللي طموحه، كنبغي نخدم، نتعلم اي حاجه. عقلي دائما كيقول لي تعلمي شي حاجة اللي تنفعك وتعاونك على راسك وعلى وليداتك وعلى مستقبلك. انا البنات من الناس اللي نفسها حارة، ما كنبغي نطلب حتى شي واحد من غير الله تعالى. طبعا واخا الحمد لله ما عندي ما خاصني، ولكن انا كنبغي نجيبها بالذراعي. الحمد لله الواجب ديالي في داري قايمة به، وفي نفس الوقت ما كنخلي حتى شي صنعه ما جربتها. في الاولى البنات جربت الرنده، بقيت فيها شحال، من بعد ما حسيت بالنظر ديالي كينقص شوية صافي حيدت منها وبديت الطلبيات ديال الناس. كندير المسمن، الحرشه، غير الناس اللي قراب ليا، غير من الدار. صافي المهم كندخل شويه، واخا راجلي كيقول لي علاش كتقلبي على تماره، شنو خاصك، ولكن اللي فيا فيا وصافي. من بعد ما شفت راسي غنعطي في هاد المهنه، مشيت عند راجل اللي كنتعلم بحكم عنده la pâtisserie، ونيت لقيت فيها راسي بصح زوينة. الحاجة الا بغيتيها كتعطي فيها بزاف وكتوصل. انا نصيحتي يا البنات، خدموا وتعلموا وحيدوا العكز. الخدمة بالجد راه كتوصل، واللي عندها شي هواية او مهنة تزاولها بدون تردد. ربي لا يضيع اجر من عمل عملا طيب.